بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان. مقال رائع للدكتور ناجح إبراهيم. نهدي هذا المقال لفضيلة الإمام الأكبر الدكتور أحمد الطيب ولمحبيه وعارفي فضله بمناسبة هجوم بعض الرويبضة على شخصه ومقامه السامي، وهذا نص المقال. دكتور أحمد الطيب، سلاما وتحية. هو من أصل كريم رائع، يحب الدين والفضيلة من جهة، والزهد والتصوف وإيثار الآخرة على الدنيا من جهة أخرى. استقى شيخنا روافده وجيناته المشحونة بالصمت العميق والعفة والتعفف عن الدنايا والحطام الزائل، فضلا عن التبحر في الدين وعلومه المختلفة، والاهتمام بإصلاح الظاهر قبل الباطن، وأخذ النفس بالعزمات الإيمانية والحياتية. لقد كان أول قرار لشيخنا بعد توليه سدة الإمامة على الأزهر رفض عقد قران الأكابر وأولادهم في المشيخة على يد الإمام، حتى لو كانت تدر على الشيخ الملايين شهريا، وعلى موظف المشيخة الكثير والكثير من الهبات والعطايا، وما أدراك ما عطاء الكبار والمليونيرات في حال فرحتهم بزواج أولادهم. خسر الشيخ الجديد الملايين شهريا. أما القرار الأجرأ فهو التخلي عن راتبه وبدلاته جميعا، رغم أنه في منصب يوازي نائب رئيس الوزراء، وأمعن في الزهد حينما أعاد كل المرتبات التي أخذها قبل ذلك. وأتحدى أي صحفي أو إعلامي يتطاول على شيخ الأزهر الطيب أن يعمل عاما واحدا دون راتب. إن الدكتور أحمد الطيب هو أول شيخ في تاريخ الأزهر الشريف كله يعمل دون راتب ولا يستخدم سيارة الدولة حينما يكون في أجازته في الأقصر، ويستخدم سيارته العتيقة التي يرفض أصغر مسؤول في الدولة أن يستخدمها، وهو أول شيخ في الأزهر يرفض هدايا الملوك ويأبى أخذها، وما أدراك ما هدايا الملوك. منحه ملك الأردن شيكا يوازي الملايين فرفض بإباء، حتى اقترح مع رئيس الديوان أن تبني الأردن إحدى كليات الجامعة بهذا المبلغ دون أن يستلمه الشيخ. ورفض هدايا تقدر بالملايين من أمراء في الخليج، رفضها دون تردد وبحسم نادر. الدكتور أحمد الطيب حمل على عاتقه أن يجعل الأزهر خادما للدين والوطن، وليس خادما لحزب أو فصيل أو مليونير أو جماعة أو حكومة. وقد أيد الدكتور الطيب كون شيخ الأزهر بالانتخاب من هيئة كبار العلماء وليس بالتعيين من رئيس الجمهورية. جعل الطيب الأزهر مستقلا، فلا هو خادما لأحد حتى لو كانت الحكومة، ولا سائرا في ركاب أحد، وليس ضد أحد في الوقت نفسه، فهو يدور في فلك الدين والوطن، ولا يدور في فلك أحد، ولا يصطدم بأحد في نفس الوقت، ولا يكره أحدا بعينه، فهو يكره الخطأ والفسق والكفر، بل يحب المخطئ ويحنو عليه لأنه إنسان في البداية والنهاية. لقد رفض الدكتور الطيب أن يجره البعض إلى معارك جانبية تصرف الأزهر عن عظمة الرسالة التي يحملها. شتمه شباب الإخوان عاما كاملا، وكتبوا كثيرا من الشعارات المسيئة على جدران جامعته مثل باب الأزهر، فأبى أن يشتمهم كما شتموه، أو أن ينزل من علياء الأدب الراقي والخلق النبيل إلى دوامة الإسفاف والتبذل. هاجمه بعض المعروفين بنفاق كل ذي سلطة ومال، فغرهم حلم الأزهر، فامتطوا صهوة شجاعة كاذبة خاطئة، فلم يجدوا رجلا عفيفا متسامحا سوى الشيخ، فسلقوه بألسنة حداد. ولكنه لم ينجر إلى معاركهم الكلامية، بل أثبت لهم بفعله أنه أكبر منهم، وأنه بعلمه الدؤوب وفكره العميق سيهزم كل الأقزام الذين تطاولوا عليه. أخرج 5 وثائق فكرية رائعة لم ينتجها الأزهر من قبل، كانت نتاجا لمؤتمرات جمعت أقوى النخب الفكرية، وهذه الوثائق لو طبقت في مصر والعالم العربي لكفتهما. ولو لم يكن في تاريخ دكتور الطيب سوى موقفه العظيم من القدس لكفى. فالمؤتمر العالمي الوحيد الذي عقد لنصرة القدس هو مؤتمر الأزهر، وهو الوحيد
الذي جمع فيه الشيخ أصحاب الديانات الثلاث الكبرى لنصرة قضية جامعة مثل القدس الشريف. ويكفي أنه رفض مع البابا توادرس استقبال نائب الرئيس الأمريكي ترامب عقب قراره الأحمق بنقل سفارة بلاده إلى القدس. أما مواقفه من رفض التطرف والإرهاب فمعروفة للعيان، ويكفيه وثيقته مع البابا يوحنا بابا الفاتيكان للأخوة الإنسانية، ولو جاءت من غيره لرفعوه فوق الأعناق، ولكنها جاءت من الشيخ الذي يتنكر الكثيرون لفضله. إنه رمز الوسطية، لا يريد لمصر أن تكون موطنا للتكفير والغلو والتفجير، ولا يريدها أيضا علمانية تكره الدين، لا يريدها تكفيرية، ولا يريدها راقصة متحللة فاسدة. إنه يريدها تحمل وسطية الإسلام واعتداله، تبشر ولا تنفر، تجمع ولا تفرق، تهدي ولا تكفر، ترحم ولا تقسو، تحيي ولا تقتل، تجدد الدين ولا تبدده. هي مواقف كثيرة للإمام الطيب الذي أحببناه بصدق، والذي لا يملك سوى الدين الصحيح ليهبه للآخرين، ولا يصنع مثل آخرين يوزعون الأموال على البعض لتلميعهم يوميا. هكذا كان الإمام، وهكذا أحببناه في الله. فليس لديه ذهب المعز ولا سيفه، ولا يملك من حطام الدنيا شيئا ليشتري ثناء الناس. هو يريد وجه الله وحده. إنه الحب الجارف الحقيقي من العقلاء والحكماء لإمام حكيم عطوف زاهد ورقيق. أما في الحق فله صولة الأسود. سلام على الدكتور أحمد الطيب وهو يقضي عامه 11 وهو في سدة المشيخة، وسلام على كل من يخدم الدين والوطن بصدق وتجرد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.